السلام عليكم طلاب سينيور 1 في كل الجمهوريه، عاملين ايه يا شباب؟ ان شاء الله تكونوا بخير وكويسين وخلصتوا بقى المصيف خلاص، علشان هنبدا بقى سينيور 1 ومرحله الثانويه العامه. ثانويه ولا بكالوريا؟ بكالوريا ولا ثانويه؟ ايه الفرق يا باشمهندس؟ ايه الفرق يا مستر؟ كل ده هنتكلم فيه النهارده. اول حصه باذن الله في المرحله الجديده ليك، طالع من اعدادي خلاص يا صغنن، طلعت بقى للثانوي، طلعت المرحله الثلاث سنين ثانويه عامه، وهتخش بقى خلاص للكليه باذن الله باذن الله اللي بتحلم بيها واللي بتتمناها من صغرك. فان شاء الله كده تبقى سنه لذيذه، سنه جميله، وتبقى تحضيريه لسينيور 2 سواء بكالوريا وسينيور 2 لو انت ثانويه عامه. فهنتكلم طبعا على دي شويه ونتكلم على دي شويه. تعالى كده اقول لك احنا هنعمل ايه النهارده. باذن الله هنعمل حاجات جميله. دي اول حاجه، دي ميكس بين حصه تعريفيه شويه وبين الحصه الاولى في منهجك. بمعنى الحصه دي الحصه الاولى في منهجك، بس اول ربع ساعه تلت ساعه كده هنتكلم في شويه حاجات. ايه هم؟ السيستم بتاعنا ثانويه ولا بكالوريا، الكتب بتاعتنا، طلاب الاونلاين هيستلموا ازاي، كل حاجه. طبيعي اول حصه بتبقى يعني ايه، دردشه شويه، وفي نفس الوقت بتعرف السيستم اللي حضرتك هتمشي بيه طول باذن الله الترم والسنه. اولا كده باذن الله باذن الله باذن الله، اول حاجه عايزين نتكلم فيها وهي الفرق بين البكالوريا والثانويه العامه. ده اول حاجه خالص قبل ما نتكلم على السيستم ونتكلم على الحاجات بتاعتنا احنا كماده بقى الماس او كباشمهندس علي فتحي. بسم الله. البكالوريا والثانويه العامه، شايف الحلوه الجميله دي؟ دي اكيد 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 حضرتك عندك اخ اكبر، ابن عم اكبر، ابن خاله اكبر، بنت خالتك، بنت عمتك، صاحبتك من بعيد، صاحبتك من قريب، قريبه مامتك من بعيد، عدوا بحاجه اسمها ثانويه العامه. عدوا بالثلاث سنين بتوع الثانويه العامه اللي هي متقسمه لايه؟ متقسمه لسينيور 1 ومتقسمه لسينيور 2 واخيرا اخيرا اخيرا سينيور 3، وهي الايه؟ السنه بتاعه الشهاده بتاعه حضرتك. ايه انت بقى محتاج تعرف ايه سريعا؟ محتاج اعرف ان سينيور 1 هنا هي سينيور 1 في البكالوريا. بمعنى يا مستر؟ بمعنى ان انت نفس موادك هنا هي في البكالوريا، عدد المواد هي في الثانويه العامه، عدد مواد، مناهج تعليميه هي هنا هي هنا. لو في تغيير فالتغيير بيبقى في الثانويه وفي البكالوريا برضه. يعني مثلا منهج الساينس لو اتغير حاجات بسيطه هنا وهنا اتغير، منهج الانجليش اتغير في الثلاث سنين بتوع الثانويه العامه فاتغير هنا واتغير هنا، عادي جدا. فانت سينيور 1 هنا هي سينيور 1 هنا. وسنه نقل، يعني سنه نقل يعني بتنقلك من السينيور الاولى لحد السينيور الثانيه، يعني بتتنقل فقط لا غير، ودرجاتها ما بيعتدش بيها في الكليه وفي تنسيق الجامعات. طيب، اولا انت هتخلص سينيور 1 من الثانويه اللي هي الطبيعيه اللي احنا فيها، اللي هي بقالنا 20 سنه فيها، طالع على سينيور 2. بتختار بين حاجتين، ايه هما؟ ادبي او علمي. طبيعي كل الناس بتطلع من اولى ثانوي بتختار ادبي ولا علمي. لو انت ادبي فبتكمل ادبي خلاص في سينيور 3. لو انت علمي بقى بتيجي عند سينيور 2 تختار حاجه تانية، تختار بين علمي رياضه وعلمي ايه؟ وعلمي علوم. فانت هنا بيبقى عندك في سينيور 3 حاجه اسمها ثلاث مسارات او ثلاث شعب، ثلاث شعب او ثلاث مسارات. ايه هم؟ بيبقى عندك حاجه اسمها الادبي، بيبقى عندك حاجه اسمها العلمي علوم، وحاجه اسمها العلمي ايه؟ رياضه. ودي طبعا خاصه بكليه الهندسه والحاسبات، وهنا خاصه بكليات الطب وما شابه بقى، طب اسنان وطب وصيدله والطب بيطري وعلاج طبيعي والكلام ده كله. فانت كده الثانويه العامه دي سريعا موادها هنا خمس مواد في سينيور 3، والمواد يعني ايه متفاوته، عندك العربي ب 80 والباقي ب 60. الدرجه النهائيه من 320 او 300 وايه و20، وعلى اساسها بتخش الكليه اللي انت باذن الله بتحطها بقى في رغباتك الاولى الثانيه الثالثه وهكذا. ده الثانويه العامه سريعا، طبعا كلنا عارفينها كلنا مرينا بيها. البكالوريا بقى، البكالوريا سيادتك سينيور 1 سنه نقل عادي جدا، تطلع على سينيور 2 بقى. ايه بقى سينيور 2 هنا؟ ايه الفرق بقى؟ هيبدا يظهر من اول هنا. سينيور 1 هنا هي هنا. طب سينيور 2؟ سينيور 2 هنا سنه نقل. يعني ايه سنه نقل؟ يعني سنه حضرتك تنجح فيها فقط لا غير، تنجح فيها تطلع بشويه بيزكس وخلاص. طيب هناك لا، دي شهاده. يعني شهاده يعني سيادتك يا حبيب قلبي هتتحاسب عليها وانت في ثالثه ثانوي، وانت طريقك الى الكليه، وانت داخل الكليه اللي باذن الله بتتمناها. بمعنى انت في ثانيه هنا انت سنه والله جبت 60% زي اللي جاب 100%، المهم انت تطلع بشويه بيزكس لثالثه. طب هناك لا، انت الدرجه هنا بتفرق. الدرجه وال1% وال2% بيفرقوا جدا جدا في تحديد الكليه اللي انت ناوي تخشها. طب هنا يا هندسه انت اخترت بين حاجتين، ادبي ولا علمي. هنا بقى هتختار بين كام حاجه؟ هنا يا باشا هتختار بين 4 حاجات.
اربع حاجات، اربع حاجات، اربع مسارات. ايه هم؟ اول مسار عند سيادتك حضرتك طبعا عارفه الطب. تاني مسار الهندسه. تالت مسار وهو الاداب. رابع مسار واخر مسار وهو الايه؟ الاعمال. طيب سريع سريع كده، انا شايف وجهه نظري التي لا قيمه لها على الاطلاق، زي ما بيقول عمو مدحت شلبي، انت مش تبقى وعيت يعني عليه. شايف المسار ده الطب زي المسار العلمي علوم، شايف الهندسه زي المسار العلمي رياضه، شايف الاداب هو وحسه وتقديري له هو المسار الادبي. امال ايه اللي اختلف؟ المسار ده مسار البيزنس والاعمال ورجال الاعمال، ده المسار اللي فيه اختلاف، حتى في مواده هتسمع على المواد بتاعته مختلفه شويه. ازاي يا هندسه؟ تعالى لي. اول حاجه انت الطب بتختار مواد. ايه تختار مواد دي؟ انا مش متعود على ان انا اختار. لا، انت في البكالوريا بتختار موادك اللي انت هتخش يعني ايه عايز تمتحن فيها او عايز تدرسها. اولا عندك مواد اجباري. ايه هم؟ زي ما انت عندك في علمي مواد اجباري، عربي، انجليش، تاريخ. طبعا في سينيور 2 سينيور 3 عربي وانجليش. ايه المواد الاجباري يا مستر؟ اول حاجه المواد الاجباري في ثانيه ثانوي، اول حاجه عندك حاجه اسمها العربي، الانجليش، والتاريخ. التاريخ ده ماده عليك انت يا طب هندسه اداب اعمال، ده عليك كلكم. التاريخ والانجليش والعربي ده موجود كل درجه من 100 او كل ماده من 100. ماذا بعد؟ هتيجي تختار. عندك في الطب في ثانيه ثانوي بتختار بين حاجتين او مادتين. ايه هما؟ عندك حاجه اسمها الماس وعندك حاجه اسمها الفيزيكس. ايه الفيزيكس ده يا مستر؟ انا ما سمعتهاش، انا في اولى ثانوي ما عنديش فيزيكس، انا عندي ساينس. انت الفيزيكس دي هتشوفها في ثانيه ثانوي وتختارها. عندك في سينيور 2 هنا في الثانويه العامه في فيزيكس عادي وكيمستري وبايو، لا فيش بايو في ثانيه، في بايو في ثالثه. الهندسه اختار بين حاجتين. ايه هما؟ هتختار بين الكيمستري وتختار بين حاجه اسمها جديده اسمها برمجه. طب في الاداب هتختار بين حاجتين. ايه هما؟ الفلسفه او الفرنش او اللغه الثانيه يعني. طب مستر هي الفلسفه ولا علم النفس؟ والله العظيم انا ما عارف، انا ما اعرفش الفرق بين الفلسفه وعلم النفس. اسالوا بقى مدرسينكم واسالوا حبايبنا وحبايبكم ايه الفرق بين الفلسفه وعلم النفس، انا والله ما اعرف. طب الاعمال هتختار بين حاجتين جداد جدا عليك يا ثانويه عامه. ايه هم؟ ماده اسمها محاسبه وماده اسمها اداره، مانجمنت وايه ومحاسبه. يبقى انت القسم زي ما انت بتقول لي ده قسم جديد. ده قسم جديد نازل لك حاجه اسمها شبه كليه تجاره، نازله لك هنا في الثانويه العامه تعمل دورها ان انت في خريجين كتيره من كليه تجاره مش هم ما بيلاقوش شغل، هم ما بيبقوش بالكفاءه العاليه ان هم بيدرسوا في 4 سنين بس حاجات قشور. فقال لك ادرس بقى من دلوقتي، اللي حابب يدرس بيزنس، اللي حابب يدرس ماركتنج، اكاونتنج، مانجمنت، كل الكلام الجميل ده. فانت دلوقتي حضرتك اخترت بين ده وده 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 وهكذا. معاك كام ماده في ثانيه ثانوي؟ معاك كده كام ماده؟ معاك 4 مواد. ايه هم؟ 3 اجباري وواحده اختياري بتختار بين حاجتين. طيب جميل. طلعت بقى حضرتك في تانية ثانوي داخل تالتة ثانوي، هتدرس كام مادة في تالتة؟ هنا في 5، هنا 5 مواد. طب هنا بقى كام مادة في تالتة ثانوي؟ مادتين. مستر انا سمعت ان هم 7 مواد يعني 4 و3. لا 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 لا، مادتين. التالتة هي دين، والدين هنا مجموعه مش بيتضاف. امال ايه؟ نجاح وسقوط، ولكن ب 70%. يعني عشان تنجح في الدين في التربية الدينية لازم تعدي ل 70%. طيب في سينيور بقى 3 تدرس ايه؟ هتدرس في الطب مادتين اجباري، حاجه اسمها الكيمستري وحاجه اسمها البيولوجي. طيب في الهندسه هتدرس ايه؟ هتدرس حاجه اسمها ماس مستوى رفيع وما تتخضش، وحاجه اسمها فيزيكس مستوى رفيع وبرضه ما تتخضش. ليه ما تتخضش؟ علشان يا حبيب قلبي الموضوع يعني انت ما خدتش ماس في تانية، فهتاخده هو يعني ماس تانية وتالتة هيتضافوا، هيشيل منهم حاجات، هينزل لك حاجات شويه، مش هيزود. يعني الموضوع مش مستوى رفيع ده اللي هو هيكسر لك عظامك، لا لا لا، الدنيا تبقى لذيذه وجميله. وكده انت عندك مادتين بس في السنه فالدنيا تبقى جميله. الاداب يا ريس هتدرس حاجه اسمها جغرافيا مستوى رفيع برضو، وحاجه اسمها statistics او احصاء. statistics او احصاء. تمام. في الاعمال بقى تدرس حاجتين. ايه هما؟ الماس برضو سيادتك والاقتصاد. الاقتصاد ده يا مستر، الاقتصاد ده برضو ماده في تجاره جميله جدا، وانت برضو ايه يعني تستفيد بيها. طيب ماذا بعد؟
ماذا بعد يا مستر؟ انت كده عندك في ثالثه ثانوي او ثانيه ثانوي او الاثنين مع بعض اللي هي الشهاده، يعني المرحله عشان تستلم مرحله البكالوريا بتاعتك او تستلم شهادتك اللي انت تخلص فيها المرحله الثانويه كلها. عندك كام درجه دلوقتي؟ عندك حاجه اسمها 600 درجه، يبقى هنا 320 هنا 600. 600 ازاي؟ عندك 6 مواد، 4 في ثانيه ثانوي واثنين في ايه؟ في ثالثه ثانوي. اخر بقى حاجه والفرق بين الاثنين، عندك حاجه اسمها وهي الفرق الجوهري بين الاثنين وهي التحسين، ودي اللي عامله الفرق بين الاثنين وعامله الناس بتفكر بين الاثنين. عارف ما فيش التحسين ده كنت هقول لك النظامين شبه بعض وعادي، بس التحسين ده اللي فيه سيكه تغيير. ايه التحسين ده؟ ان انت في سينيور 2 هتخش ماده شبه العربي مثلا، هتمتحنها في شهر 5، ممكن تحسنها في شهر 7، يبقى امتحنتها كام مره؟ ادي مرتين. طلعت سينيور 3 معاك انت حضرتك مادتين، عايز تحسن العربي تاني فهتمتحن في شهر 6 عربي، ما بسطكش الدرجه، رحت داخل امتحنت تاني في شهر ايه؟ في شهر 9 او 8، يبقى انت كده امتحنت كام مره في العربي؟ امتحنت 4 مرات في الماده بتاعت سينيور 2. طب ماده سينيور 3 بتمتحنها كام مره؟ مرتين، مره وتحسينها. يبقى انت نظام التحسين ده عندك ان انت ممكن تخش ثانيه ثانوي في ماده من المواد تمتحنها 4 مرات، امتحانها وتحسينها في ثانيه، امتحانها وتحسينها في ثالثه، ومواد ثانيه ثالثه ثانوي امتحانها مرتين، مره وتحسينها. ليه بقى النظام بتاع التحسين ده اللي فيه الكلام؟ علشان هعمل لك علامه استفهام هنا كده حلو، التنسيق، وعلامه تعجب يمين وعلامه تعجب شمال. التنسيق هل هيبقى تنسيق واحد؟ ما تعرفش. هل هيبقى تنسيقين؟ ما تعرفش. طب ازاي ما تعرفش؟ علشان هو النظام اللي كان من 4 5 ايام النظام القديم كان عامل نظامين، نظام جديد بتنسيقه ونظام قديم بتنسيقه. يا مستر هو ثانويه عامه كان فيها نظام جديد وقديم؟ ثانويه عامه اللي فاتت دي كان فيها نظام قديم اللي هو ابو 7 مواد ونظام جديد اللي هو ابو 5 مواد، ده ليه تنسيق وده ليه تنسيق. فكلمه التنسيق هنا انا لا ادري، ما اعرفش. فانت اللي انت شايفه ده ملخص بتاع الثانويه والبكالوريا. طب هندسه لو انت سيادتك يعني ايه دفعه محظوظه غير محظوظه، عشان حضرتك انت للاسف اول دفعه يطبق عليها، فانت ممكن ما تبقاش مبسوط يعني. طيب هندسه لو انت سيادتك عندك ابن في اولى ثانوي، اخ في اولى ثانوي، هتدخله بكالوريا ولا ثانويه عامه؟ انا حابب اقول لك جمله واحده بس، في التغيرات تحصد الغنائم. ايه الغنائم دي؟ يعني المكاسب. في التغيرات تحصد الايه؟ تحصد الغنائم. من الاخر عايز اقول لك حاجه حلوه قوي، ان انت سيادتك والله جمله كان كده، انا هحاول كده اجيبها لكم اقطعها لكم من فيلم جاءنا البيان التالي، مش عارف ما ممكن سنكم ما يجيبوش، بس باباكم ومامتكم كده عارفين. قال لك ايه؟ قال لك كان في حادثه كده في الفيلم، فقال له قال له انت سرقت الهارد ديسك ده ازاي؟ كان في هارد ديسك كده ايام لما كان في الهارد ديسك، فقال له سرقت ده ازاي؟ فقال له حبيب قال ده كان في حادثه وبتاع انت. فقال له باشا احنا ده موقف صح؟ فكل الناس بتقوم بدورها، كل الناس عارفه بتعمل ايه. رجال الاسعاف بيقوموا بدورهم، رجال المطافي بيقوموا بدورهم بيطفوا الحريقه، رجال الشرطه بيقوموا بدورهم بيشوفوا المجرم وهكذا، والحراميه بيقوموا بدورهم، كله بيقوم بدوره، كله بيخش في الهوجه بيقوم بدوره. ازاي؟ انت عندك تغيرات دلوقتي صح؟ عندك تغيرات وده بيتغير، وبكالوريا ثانويه في حبه ماشوا كده في حبه ماشوا كده، هنا تايه ده مش عارف يعمل ايه. ففي ناس مركزه عارفه حلمها، في ناس عارفه اصحابها اللي يمشوا معاهم، في ناس عارفين هم بيعملوا ايه كويس قوي، عارفين هم محتاجين ياخدوا مواد ايه عشان يخشوا الكليه اللي هم بيحلموا بيها، عارفين هم بيعملوا ايه بالظبط، حرفيا ماشيين على خط مستقيم ما بيشوفوش لا شمال ولا يمين، عاملين زي لعيب الكوره اللي فيه الجماهير كلها بتصوت وبتسقف وبتشتم وبتتعارك وبتولع شماريخ وهكذا، وداخل شوط البلانتي عامل اللي ودانه دي مش سامع اي حاجه، مركز في الهدف وبس، مركز في هدفه فقط لا غير. طيب النظام بتاعنا سريعا، النظام بتاعنا حبيب قلبي تعالى كده نتكلم برضو على الباكجينج بالمره. يبقى انت كده دلوقتي خلصت خلاص موضوع الثانويه والبكالوريا، هنخش دلوقتي على حاجه بقى النظام بتاعنا. اولا انت حصه اسبوعيه، نظام الاونلاين حصه اسبوعيه ثم الواجب بعدها. حضرتك ما بينفعش تخش الحصه اللي بعدها من غير ما تسلم الواجب، من غير ما تمتحن امتحانك وتجيب الدرجه اللي انا محددها لك. طيب مستر المذكرات هتجيلنا ازاي؟ حبيبي انت لو في اسكندريه انزل استلمها من المنافذ بتاعتنا، في القاهره والجيزه في منافذ برضو بتاعتنا، ولو انت من المحافظات الثانيه فعندك حاجه اسمها البريد الايه المصري، ده هيجي لك لحد باب البيت هيتستلم الباكج بتاعتك. طيب انا هستلم بقى باكج عامله ازاي؟ بص يا حبيب قلبي بسم الله الرحمن الرحيم، حضرتك هتستلم كيسه عامله كده والباكج عامل كده بسم الله الرحمن الرحيم. فهتفتح الايه
الحته اللي في الاول دي هتفتحها. طيب هتستلم اول حاجه زي ظرف كده. طبعا حضرتك هتفتحه فاكرني قايل لك في جمله تحفيزيه او جمله بطمنك بيها او الكلام ده كله. لا، حضرتك لو نظام البكالوريا فانت هتخلص معايا شهر 5 اخر 5 اول 6 كامتحانات، هيبقى عندك شهر شهرين وتبدا على طول دروس. فهعاملك معامله ثالثه ثانوي. ازاي؟ هتستلم مني ورقه عامله زي عقد دراسي. ايه العقد الدراسي ده يا مستر؟ ايه عقد همضي مش عارف ايه؟ لا يا باشا، ده حاجه كده ايه، انت بس تبقى عارف انا همشي ازاي طول السنه. حضرتك هتستلم الورقه دي فيها الطرف الاول والطرف الثاني. انا الطرف الاول، انا اللي هعمل كل حاجه، حصه اسبوعيه، واجب اسبوعي، ورك شوب لو عايز تنزل، كل حاجه انت حضرتك هتاخدها طول السنه. طبعا عندك بقى الاي دي بتاعك، عندك كل السيستم، عندك 24 ساعه احنا متاحين ان انت تسالنا في اي سؤال سواء علمي مش علمي براحتك تماما، احنا معاك ومتاحين 24 ساعه. طيب انت عليك ايه؟ عليك الالتزام بالمذاكره، بحل الواجب، بحل الامتحان فقط لا غير. كل شهر عندك حاجه اسمها مراجعه تنزل لك على اليوتيوب او على المنصه، لسه هنشوف الدنيا هتبقى ايه. ودي مراجعه تبقى مجانيه كده كده، مراجعه للامتحان الشامل بتاعنا ومراجعه لامتحان الشهر بتاعك، عشان امتحان الشهر مهم جدا جدا يا ايه يا اولى ثانوي، عشان بيبقى عليه درجه محترمه من اعمال السنه. ده يا حبيب قلبي الايه. طبعا بقى اي حاجه هنكلم ولي امر كل حصه، درجتك ما عجبتناش هنكلم ولي الامر. يعني ايه، احنا ولي امرك وانت على كونكشن كبير. ايه تاني هتستلمه؟ هستلم باذن الله المذكره الشامله. ايه المذكره الشامله دي؟ دي يا حبيب قلبي دي المذكره اللي انت هتستلمها من اول يوم لحد اخر يوم في الترم. خلي دي دلوقتي لحد ما اخلص. دي المذكره الشامله، دي فيها الشرح وفيها الواجب، علشان تبقى معاك هي مذكره واحده فيها الشرح وفيها الواجب. انا عاملها لبتوع السنتر كمان عشان ما حدش يجي يقول لي ايه انا نسيت الواجب، صاحبي مش عارف نساه، اتدلق عليه قهوه، اتدلق عليه شاي، ولا يشغلني، انت الاثنين مع بعض. سلك علشان تعرف تتنيها وتكتب. طيب المذكره عامله ازاي؟ المذكره بسم الله بتفتحها كده. اولا كده كام فرع؟ انت عندك 3 فروع ب4 يونتس. 3 فروع اللي هم ايه؟ الجبرا، تريج، جيومتري 2 يونتس، والجبرا يونت، والتريج يونت. امتحان كان امتحان في اخر السنه امتحان واحد فقط لا غير، امتحان واحد بس. ثالثه اعدادي كنت امتحانين، انما دلوقتي امتحان واحد بس. طيب المذكره الدرس عباره عن شويه نوتس، نوت تحتها اكزامبل، نوت تحتها اكزامبل، كل ده بنحله معاك، نوت تحتها اكزامبل، هتشوف الحصه بتاعت النهارده هتمشي ازاي، نوت اكزامبل وهكذا. بعد ما نخلص كل النوتس، اي درس في الدنيا فيه شويه نوتس، بعد ما نخلص نوتس بقى عندك حاجه اسمها بروبلمز، مسائل على الدرس كله ورابطه النوتس ببعضها في الكلاس ورك اللي هو في الحصه، في قلب الحصه، سواء سنتر سواء اونلاين، انت بنحل دي سوا وبحلهم انا معاك سوا. كل البروبلمز دي بنخلصها. شكرا، خلصنا البروبلمز، خلصنا الدرس. خلصت الدرس مش هتخش على الدرس الثاني، تخش على ايه؟ بتخش على الحاجه اسمها الهوم ورك بقى، الواجب اللي انت لازم تحله وهتسلمه لنا، وهيبقى نازل لك على المنصه الواجب تحله ازاي، كل حاجه. بص تفاصيل الاونلاين ممتعه باذن الله. حليت الواجب هشوف برضو الستبس، في بعض الاوقات هشوف الستبس وهكلمك في التليفون انا او الاسيستنت بتوعي يكلموك يشوفوا ايه السؤال، يعني هينقوا سؤال كده حليته ازاي، عشان ما تقول لهمش والله انا مش عارف حليته ازاي، لا هات لي قول لي ستبس، قول لي في التليفون كمان. عندك الواجب يعتبر 90% منه تشوز عشان امتحان اخر السنه، 90% منه تشوز او ام سي كيو، وسؤالين 3 بالكتير قوي 3 يعني مقالي. عندك اول حاجه الهوم ورك متقسم الى جروب A، ده الجروب اللي بيجي في الامتحانات، ثم جروب A بلس ده اللي هو الليفل الاعلى شويه طبعا بتحله، ثم جروب الاي ستار ده اللي هو الليفل اللي هو مش عايز اقول خارق، اللي هو الليفل يعني ايه، الطالب يحب ياسس نفسه يخش في ده، والطالب يحب يفكر يخش في ده، والطالب اللي يعني انا جايبه ليه بس يا مستر، انا طالب مثلا مش عايز اخش طب مثلا، مش عايز اخد الليفل العالي ده، يعني حاجات تراكميه مع بعض، حاجات ممكن من جونيور 4 جونيور 5 مع سؤال في سينيور 1 عادي جدا، بلس بيعودك على لو لقيت سؤال صعب سؤال غريب تحل، تجرب، تخش تشتغل، ما توقفش. وبكده تبقى المذكره بتاعتنا خلصت. دخلت بقى على الدرس اللي بعده واللي بعده وهكذا. كده اول حاجه المذكره الشامله خلصت. تاني حاجه هتستلمها معانا وهي النوتة الجميلة دي. اعمل كبسولتك دي، ما تذاكرش فيها، لو انت عايز تذاكر فيها براحتك، بس دي مش يعني انا شايف مش المذاكرة. امال ايه يا باشمهندس؟ دي تعمل فيها ملخصك، تعمل فيها الملخص بتاع الدرس. احسن مدرس ليك هو انت شخصيا. ازاي؟ انت تبقى عارف الحتة دي عايزة تتكتب بالصيغة المعينة، الحتة دي مش تبقى عايزة الطريقة الفلانية، الرقم ده انا محفظه مش عارف ايه، القانون ده مش عارف ايه. ده اول هام. طب تاني هام،
تاني هام وهو ان انت عندك في الشوامل وامتحانات اخر السنه حضرتك بتعمل ايه؟ انت بتمتحن في ظرف 10 ايام، فانت لما تيجي تمتحن في 10 ايام حتى الشوامل في اسبوع اسمه اسبوع الشوامل عندك في ثالثه ثانوي او ثانيه ثانوي بقى من السنه الجايه، حضرتك مش هتروح تشوف لي المذكره الكبيره، مش هتروح تشوف لي المذكره الكبيره، امال ايه؟ هتروح بقى للنوتس الصغننه اللي انت عاملها لنفسك الصغيره دي وايه، وتشوف بقى الملاحظات، ولو في سؤال واقف معاك تكتبه هنا، لو في حته واقفه معاك تعملها هنا وهكذا. فدي ايه؟ يعمل كبسولتك بايدك او ملخصك بايدك. ايه تاني؟ دي المذكره دي انت مش هتستلمها كامله كده، امال هتعمل ايه؟ انت هتستلم منها كذا ورقه اللي هم بعدد امتحانات الشوامل. ايه دي يا هندسه؟ دي يا معلم لجنه الثانويه. ايه لجنه الثانويه دي؟ اللي هي ورقه البابل شيت. ايه البابل شيت ده يا باشا؟ انت لازم تتدرب معايا من اول يوم على ان انت تحل بايدك في البابل شيت. ازاي؟ هو يعني ايه بابل شيت؟ هو مستر انت تظليل، انت هتعلمني على التظليل؟ حبيبي اكتر من 5 تقريبا في المية سقطوا في الثانويه العامه بسبب موضوع التظليل ده، ما ظللوش، جه وقت عليهم وما ظللوش. ازاي ما ظللوش؟ اتسحبت منه الورقه في اخر السنه بسرعه، جه في الاخر وشفت سؤال. ما هو اللي بيشفت سؤال بيغلط في الورقه كلها، يعني سؤال رقم 7 حطوا رقم 6، سؤال رقم 8 حطوا 7، الباقي كله تك راح. يعني ايه راح؟ طوفان، راح في البحر، ضاع، سقط. فانت ليه؟ لا اتدرب من وقتها كده ان انت تظلل امتى، ما تسيبش ال 40 سؤال للاخر وتظلل. امال تعمل ايه؟ كل 5 تظلل، كل 10 تظلل، وهكذا. يرفع لك من روحك المعنويه وفي نفس الوقت تبقى ضامن ان انت بتحل صح. اخر حاجه بقى حضرتك هتستلمها معايا وهي المذكره الجميله دي، المذكره الصغننه، المذكره اللي هي عايز اقول لك ايه، السحريه دي. بقى فيها كل القوانين بتاعت سينيور 1 وفيها ازاي بتحل كمان في الايه، في المذكره دي. وبكده تبقى حضرتك خلصت الباكج بتاع سينيور 1 ودي الكتب بتاعتنا. ايه تاني هنتكلم فيه النهارده؟ هنتكلم في ان انت خلاص بقى انت سينيور 1 مش سنه نقل وبس، وانت تاخد شويه بيزكس بس انت لازم تبقى عارف انا هعمل ايه في سينيور 1 عشان انا داخل سينيور 2. لو انت بكالوريا 2 و3 شهاده وهتجمع بين الحاجتين. يلا بينا نخلص بقى كده، خلصنا السيستم بتاعنا. ايه تاني دلوقتي؟ بس خلاص يلا بينا بقى نخش في حصتنا وحصه الحصه بقى بتاعت دلوقتي. يلا بينا روح خد لك كده 3 4 دقايق بريك ونبدا ونقول بسم الله. اهلا بيكم مره تانية، ونبدا بقى الجزء بتاع منهجنا والشرح بتاعنا. اللي فات ده كان جزء التعريف اللي في الحصه، ودلوقتي بقى المنهج بتاع سينيور 1 بتاعنا وبتاعك باذن الله السنه دي، سواء انت بكالوريا او سواء انت ثانويه عامه. بسم الله. طبعا حصه البيزكس موجوده على اليوتيوب لو حد حابب يرجع للبيزكس والشويه حاجات اللي احنا كنا متكلمين عليها في شويه الفيديو التاسيسي او الفيديو اللي هو الليكتشر 0 او المحاضره 0. عايز اجيب الاكس بكام؟ هعمل ايه؟ قال لك ان ار. ايه الار دي؟ اللي هو ريل نمبر، اللي هو كان رمزه ار كده، اللي هو كل الارقام بالنيجاتيف بالفراكشن بالراشنال بكله. اول حاجه عايز الاكس، فهتودي النيجاتيف 16 بعكس اللي معمول لها، فتبقى ايه؟ تبقى اكس باور 2 ايكوال بالبلس فراحت بال 16. هعمل الاكس ايكوال في باور 2 يروح هناك بعكس اللي معمول له، فتعمل له حاجه اسمها روت. واوعى تنسى البوزيتيف والنيجاتيف. جميله جدا. هتعمل الاكس خلاص زي الفل، بوزيتيف والنيجاتيف تمام، روت 16. طيب يبقى الاكس بكام هنا يا مستر؟ هنا بوزيتيف اور نيجاتيف 4، يعني السوليوشن ست نيجاتيف 4 و4، ده السوليوشن ست ان ايه؟ ان ار. جميل جدا. اللي بعده هتروح تودي ال 16 بالعكس اللي معمول له، تروح بالنيجاتيف، يبقى اكس باور 2 ايكوال نيجاتيف 16. عادي جدا، اكس ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف روت نيجاتيف 16. الله، في حاجه غريبه ليه؟ علشان انا لما دخلت على الكالكوليتر الروت نيجاتيف 16 طلع لي حاجه اسمها ماس ايرور، وانت واخد الماس ايرور يبقى خلاص فاي، مفيش حاجه اسمها نيجاتيف تحت الروت. ليه مفيش حاجه اسمها نيجاتيف تحت الروت؟ تعال نتكلم كده ايه يعني في الهواء الطلق. يعني ايه كلمه روت؟ يعني ايه الروت ده؟ يعني ايه روت 9 مثلا؟ روت 9 انا عارف ان هي ب 3. يعني ايه روت؟ حضرتك بتروح للروت. ما معنى الروت؟ الاله بتعمل ايه؟ يعني الاكواد اللي اتكتبت على الاله دي ايه؟ قال لك الروت دي معناها ان انا بجيب ال9 دي وبشوف ايه هو الرقم اللي تايمز نفسه يديني ال9، او الرقم اللي باور 2 يديني ال9. بمعنى بشوف ال9 دي هي 1 باور 2 بكام؟ ب 1، 2 باور 2 ب 4، 3 باور 2 ب 9، يبقى ده 3. الروت بتاع ال9 ب 3 اللي هو 3 تايمز 3 يديك ال9 اللي جوه دي. جميل. روت مثلا 4، قال لك روت 4 يبقى 2. ازاي؟ عشان 2 تايمز 2 ب 4. روت 16، 4 تايمز 4 يبقى روت 16 ب 4. روت 25 بكام؟ قال لك ب 5. طيب جميل. قال لك طب انت عايز توصل لايه؟ عايز اوصل للبتاعه دي
الروت نيجاتيف 16 دي ليه بفاي؟ عشان مفيش ايه؟ مفيش حاجه تايمز نفسها يطلع لك حاجه بالنيجاتيف. طبعا ازاي؟ ما هو نيجاتيف 1 تايمز نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 تايمز نيجاتيف 2 4 نيجاتيف 3 تايمز نيجاتيف 3 ب 9. حتى ارجع كده خطوه معايا لما يقول لك السوليوشن سيت نيجاتيف 4 و4 عشان نيجاتيف 4 باور 2 او نيجاتيف 4 في نيجاتيف 4 بيطلع لك 16. 4 باور 2 او 4 تايمز 4 بيطلع لك برضه ب 16. فاي حاجه باور 2 او تايمز نفسها لازم هتطلع ايه؟ لازم هتطلع بوزيتيف. فالنيجاتيف دي غلط، يعني البوزيتيف لازم بوزيتيف، فلو طلعت نيجاتيف يبقى ايه؟ يبقى غلط. تمام. حضرتك فهمتني ليه هي فاي. عندنا احنا بقى في المجال بتاع الهندسه ما عندناش حاجه اسمها تقول لي ما اعرفش، او حاجه اسمها فاي او ما فيش او الكلام ده. طبعا في حاجه ماشي نقول ممكن ما فيش، بس في ايه؟ في ان احنا اكتشفنا ان في حاجات ليها علاقه بالبرمجه، ليها علاقه باللوجيك، اللوجيستكس، ليها علاقه بالذبذبات الارضيه، بالكهرباء اللي ماشيه في الاسلاك دي انت مش شايفها. الاسلاك دي بتولد كهرباء. هل هي بتولد كهرباء؟ بتولد كهرباء ليه؟ عشان في حاجات جوه انت مش شايفها. اكتشفنا و يعني عملنا اختراع. ايه هو بقى الاختراع؟ ان انا عايز لدي حل. مفيش حاجه اسمها تقول لي فاي، انا عايز حل. طب هل ده في الريل؟ هل ده حاجه حقيقيه؟ يعني هل ده ريل نمبر؟ هل ده رقم حقيقي ده كده؟ قال لك لا ده مش حقيقي. طب مش حقيقي يبقى خلاص يبقى فاي. قال لك لا، كبر لي سقف طموحك. انت كنت واقف هنا عند الريل في ثالثه اعدادي، طلع لي بحاجه اسمها زد، وهي اسمها الكومبلكس. الكومبلكس ده حاجه اعلى حاجه في الدنيا خلاص. مفيش حاجه بعد الايه؟ بعد الكومبلكس. فانت طلعت دخلك في حاجه اسمها الكومبلكس نمبر. ايه بقى الكومبلكس نمبر دي؟ تعالى نتكلم بقى عليها شويه. تعالى سريعا كده. قال لك اكس باور 2 ماينس 1 ايكوال 0، فالاكس بوزيتيف اور نيجاتيف. اكس باور 2 بلس 1 يعني اكس باور 2 ايكوال نيجاتيف 1، يعني في روت تحته نيجاتيف، فغلط لحد ايه؟ until سينيور 1، لحد ما وصلت سينيور 1. اول ما توصل سينيور 1 انت كبرت خلاص، خدت الكومبلكس نمبر. ايه بقى الكومبلكس نمبر ده؟ تعال نشرحه هنا سريعا. كومبلكس نمبر قال لك ايه؟ قال لك اتصرف لي وشوف لي حل. فانت ترجع كده الخطوه لورا وتكتب لي كالاتي. انت لو عندك روت 9، روت 9 دي ايكوال كام؟ ايكوال 3 زي الفل. فتعالى كده نظبط بقى شويه. قال لك الروت 9 دي عباره عن ايه؟ عباره عن روت 9 زي ما هي كده، راح مزقق لي دي شويه كده وقال لي تايمز 1. مش هي؟ اه طبعا هي. في حاجه تانية قال لي ايه؟ قال لي انت ممكن تعملها روت 9 تايمز روت 1. هي روت 9 ب 3 روت 1 ب 1. جميل. فانت التقسيمه اللي انت عملتها دي ما فيهاش اي اختلاف، ما فيهاش اي مشكله، ما فيهاش اي يعني عارف انت حاجه غير علميه حتى الان. تمام. خش لي بقى في الروت نيجاتيف 16 اللي كانت عندك فوق دي. مش كان عندك روت نيجاتيف 16 عندها مشكله؟ تعالى لي كده بقى نشوف مشكلتها ايه. قال لك روت نيجاتيف 16. هو انت دلوقتي لو انا جيت قلت لك كده على جنب 9 مش هي 9 تايمز 1؟ طب نيجاتيف 9 مش هي 9 تايمز نيجاتيف 1؟ طبعا هي طبعا. واللي يقول غير كده ما يبقاش يعني ما يبقاش صادق. جبت انا دي كده وقلت لك ايه؟ قلت لك ماشي روت 16 ونيجاتيف 1 يا عم انت تمام ماشي. روت 16 اهو تايمز نيجاتيف 1. رحت قايل لك مستار اعمل بقى زي دي. تمام. ادي روت 16 وادي تايمز روت نيجاتيف 1. حبيبي او ما انت هي يا باشا. ما انت ال 16 ده ب 4 ماشي، والروت نيجاتيف 1 دي ب 5 برضه. ما انت ما فيش حاجه اسمها هات لي حاجه تايمز نفسها يديك نيجاتيف 1. ما فيش يا باشا. ما فيش. انت عملت لي ايه كده؟ انت عملت ايه يا استاذ؟ انت عملت ايه؟ مفيش اي حاجه جديده انت اخترعتها. طيب فقال لك ايه بقى؟ قال لك حلو. شايف بقى الروت نيجاتيف 1 دي بقى؟ حلو قوي. هل في حاجه ريل نمبر تدي لك دي؟ قال لك لا. ريل يعني حقيقي. طب ماشي. عكس حقيقي، عكس حقيقي، عكس حقيقي. انا كده في حاجه حقيقيه، انما هنا في حاجه خياليه. خياليه بالانجلش. خياليه بالانجلش حاجه اسمها imaginary. قال لك حلو يا باشا. شايف الروت نيجاتيف 1 دي بايماجينري، فانت تيجي تقول لي روت نيجاتيف 16 فور ايماجينري، فور ايماجينري روت نيجاتيف 9 3 ايماجينري. قال لك وانا هفضل اقول ايماجينري ايماجينري ايماجينري؟ قال لك امال ايه؟ قال لك شايف في كل الحروف دي شيل لي كله وحط لي الاي بس. بمعنى ان انت روت نيجاتيف 1 دي
تدي لك حاجه اسمها اي، والاي ده اللي هو الرمز التخيلي بتاع الروت نيجاتيف 1. بمعنى الاي بكام دلوقتي؟ بروت نيجاتيف 1. الله، طب مستر مش فاهم، فهمني. يعني انت لو عندك روت نيجاتيف 9 دلوقتي هتعمل ايه؟ هعمل كالاتي، هعملها ان هي معامله السيكو سيكو خالص بالراحه. 9 تايمز روت نيجاتيف 1، انا عارف ان روت نيجاتيف 1 ده بايه؟ باي. طب روت 9 بكام؟ ب 3، يبقى 3 اي. طب واحده كمان عشان خاطري، روت 25 وفي نيجاتيف هنا اهو، يبقى 5 اي. سريعا سريعا سريعا. طب واحده كمان جميله كده، تعالى تحت شويه كده. انا عرفت خلاص ان الايه؟ ان الاي بايه؟ بروت نيجاتيف 1. سيب دي على جنب دلوقتي. تمام، واحده كمان تعالى لي، قلت لك ان روت نيجاتيف 7 ايكوال. حضرتك بتعمل ايه؟ بعمل كالاتي، النيجاتيف تطلع بره باي، النيجاتيف تطلع بره باي. طيب ال7 تطلع بره بايه؟ بروت 7. مستر ايه ده؟ انا مش فاهم. يعني روت 7 اي؟ روت 7 اي. مستر الاي جوه الروت ولا بره؟ لا بره. يعني الاجابه روت 7 اي. ما هي يا باشا، ما انت بتعمل ايه؟ تعالى الفرق بين دي ودي، روت نيجاتيف 9 وروت نيجاتيف 7. ايه الفرق بين دي ودي؟ واحده واحده. انت هنا بتعمل كالاتي، روت 9 اي، روت 9 ب 3، فتمام لقيتها لك 3 اي. طب هنا قال لك روت 7 اي، هل في روت لل7؟ لا مفيش. فيبقى ايه؟ يبقى دي وخلاص. جميل قوي. يبقى تاني بسرعه، انت عندك اي حاجه نيجاتيف جوه الروت تطلع بره باي. ايه هو الاي ده؟ الايماجينري، ده اللي هو الخيالي. طب ايه الكومبلكس؟ دليل على خيالي، دليل على خيالي او دليل على ايماجينري. فهمتك. طيب فصص لنا بقى الحته دي. قال لك ايه؟ قال لك تعالى نرجع كده لورا. روت نيجاتيف 1 ده قلت لك باي. طيب ماشي، ينفع نعمل سكوير؟ ايه سكوير دي؟ اللي هو باور 2 يعني. قال لك ماشي، قال لك اعمل لي هنا باور 2، اعمل لي هنا باور 2. هو الباور 2 بيعمل ايه في الروت؟ بيطير ده طار مع ده، اتبقى لي نيجاتيف 1 واتبقى لي اي باور 2. اوه لا لا، يبقى عارف ده ايه؟ ده الحاجه الوحيده اللي في الدنيا اللي لما تيجي تعمل لها باور 2 يطلع بالنيجاتيف. يعني اي تايمز اي بنيجاتيف 1، اي باور 2 بنيجاتيف 1. يبقى تيجي دلوقتي تقول لي ايه هو الاي ده يا مستر؟ الحاجه اللي هوز سكوير از نيجاتيف 1، لما تيجي تعمل له سكوير يطلع لك بنيجاتيف 1. لازم تعرف الديفينيشن، اعرفه، مش هتتسال عليه بس تبقى فاهم ايه الحاجه الوحيده اللي في الدنيا اللي لما تيجي تعمل لها سكوير او تيجي تعمل لها باور 2 يطلع لك بنيجاتيف. ايه هو؟ الاي. الاي بس اللي لما تيجي تعمل له باور 2 يطلع لك بنيجاتيف. تمام، هنخش في ايه دلوقتي؟ هنخش نتكلم شويه مع بعضنا بقى على الموضوع بتاع الاي ده. قال لك روت نيجاتيف 2 تايمز روت نيجاتيف 1، هعمل ايه؟ او ماشي، هو قال لك روت نيجاتيف 1 قسمها روت، يعني روت نيجاتيف 2 قسمها روت نيجاتيف 1 تايمز روت 2 اللي هي روت 2 اي زي ما عملت لك انا فوق مثال. طب هنا روت نيجاتيف 16 عباره عن الروت نيجاتيف اي تايمز الروت 16 ده ب 4، والروت نيجاتيف اي بالايه؟ او الروت نيجاتيف 1 بالايه؟ بالاي، يبقى 4 اي. يبقى الاجابه اهي 4 اي. يبقى اي حاجه جوه، لو مثلا عندك روت نيجاتيف ايه، انت بتمشيها ازاي؟ بطلع النيجاتيف ده بالاي، صح؟ صح طبعا. والروت ده بعمل له ايه؟ روت ايه؟ الايه ده بقى برقم ينفع يتعمل له روت؟ اهلا وسهلا، كان بيها عملت له. ما بيتعملش له روت، خلاص سيبه زي ما هو، روت 7 روت 5 روت 2 روت اي حاجه. جميل جميل. طيب ماذا بعد؟ انا بقى عايز اشوف بقى الاي باور كذا باور كذا باور كذا ده. انا بنزل ده عشان لو فاضيه نكتب تحت يعني. تمام، هنعمل ايه دلوقتي؟ هنعمل كالاتي، نمسح بقى دي كده ونعمل من هنا كده الريمارك بتاعنا، وتركز معايا بقى من اول هنا. ماشي، بسم الله. حضرتك انا عارف ايه؟ ان الروت نيجاتيف 1 بالاي، او الاي بكام؟ انا عارف ان الاي بكام؟ بروت نيجاتيف 1، صح؟ صح، احنا متفقين على ده. رحت عملت لها سكوير، عملت هنا باور 2 باور 2، فكبرت الدنيا شويه، بقى الاي باور 2 ايكوال نيجاتيف 1، وانت قايل لي اصلا ده ان الحاجه الوحيده اللي في الدنيا اللي لما تعمل لها باور 2 يطلع لك بنيجاتيف، اللي هي ايه؟ اللي هي الاي. تمام، عايز اشوف حاجه ثانيه، عايز اجيب الاي باور 3. ايه الاي باور 3؟ اشمعنى يعني الاي باور 3؟ عايز اشوف اي باور 3 اي باور 4 اي باور 5، عايز دلعني. اي باور 3 عباره عن ايه؟ مش هي عباره عن اي باور 2 تايمز اي؟ ازاي يا مستر؟ تعالى لي. لو جيت قلت لك 9 باور 3، مش هي 9 باور 2 تايمز 9؟ ما ال 9 دي ليها باور 1 يعني. مش انت في الباور وقلنا في البيزكس في الباور لو في التايمز بتجمع الباورات، في الديفايدد بماينس الباورات. تمام،
ارجع لي في الاي نفس الفكره. الاي باور 3 عباره عن اي باور 2 تايمز اي، ماشي. الاي باور 2 بص خباك دي مهمه قوي. الاي باور 2 بكام؟ بالنيجاتيف 1. والاي بروت نيجاتيف 1. لا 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 اهدى، ما الاي بايه؟ باي. نيجاتيف 1 تايمز اي حاجه بالاي حاجه بس بالنيجاتيف، يبقى النيجاتيف اي. الله، يبقى الاي باور 3 بنيجاتيف اي. يا حلاوتك. طب مستر عايز الاي باور 4. الاي باور ايه؟ باور 4. ده عباره عن اي باور 2 تايمز اي باور 2. صح ولا مش صح؟ صح جدا. الاي باور 2 بكام؟ الاي باور 2 قلت لي انت مهمه قوي، دي الحاجه الوحيده اللي لازم ابقى حافظها صم، بنيجاتيف 1 تايمز اي باور 2 نيجاتيف 1. نيجاتيف 1 تايمز نيجاتيف 1 1 يا ولد. ودي بقى ايه تاني اهم حاجه؟ ان الاي باور 4 ب 1. الله، لا بسرعه بقى. الاي بروت نيجاتيف 1. طب الاي باور 2 بالنيجاتيف 1. طب اي باور 3 بالنيجاتيف اي. طب اي باور 4 ب 1. لازم تبقى حافظ دول زي اسمك. ليه؟ عشان دلوقتي هاجي اقول لك حاجه حلوه. هاجي اقول لك الاي باور 5، فانت هتيجي سيادتك تقول لي كالاتي: اي باور 2 تايمز اي باور 2 تايمز اي. صح ولا مش صح؟ صح. اي باور 2 نيجاتيف 1. اي باور 2 نيجاتيف 1. اي يعني نيجاتيف تايمز نيجاتيف 1. 1 تايمز اي يعني الاي باور 5 باي اللي هم اهي اي. طب لو اي باور 6 مثلا، تعالى كده تحت اهو. الاي باور 6 مثلا بكام؟ قال لك اي باور 2 تايمز اي باور 2 تايمز اي باور 2، اللي هي دول ب 1، واي باور 2 يبقى نيجاتيف 1، اللي هي برضو ايه؟ اي باور 2 النيجاتيف 1 اهي. صح. طب اي باور 7 يا عم، اي باور 7 عباره عن ايه؟ عباره عن اي باور 2 تايمز اي باور 2 تايمز اي باور 2 تايمز اي. الثلاثه دول نيجاتيف 1. نيجاتيف 1 تايمز اي بالنيجاتيف اي، اللي هي برضو فوق. طب اي باور 8 يا مستر، اي باور 8 يا حبيبي، اي باور 2 اي باور 2 اي باور 2 اي باور 2. صح، ما انت لما تيجي تجمع التوهات تطلع ب 8. دول نيجاتيف، دول 1 سوري، ده نيجاتيف 1 نيجاتيف 1 يبقى 1. ده 1 تايمز 1 بكام؟ ب 1، اللي هي برضو فوق. الله، هو انا كده بعمل ايه بقى؟ انا كده بقعد اعيد الكره. فعشان كده اهم 4 باورز عندك هم اول 4: اي باور 1 اللي هي باي، اي باور 2 اللي هي بنيجاتيف 1، اي باور 3 او اي باور 3 اللي هي بنيجاتيف اي. طب اي باور 4 ودي برضو مهمه جدا، وهي بايه؟ هي ب 1. فانت اي باور 4 او اي باور 8 او اي باور 12 او اي باور 16 كل ده ب 1. تقصد ايه بقى؟ ان انت من حقك تزود او تنقص 4. يعني ايه؟ يعني اي باور 4 هي اي باور 8 هي اي باور 12 هي اي باور 16 كل ده بواحد. وحاجه تانية ايه هي؟ ان اي باور 3 هي اي باور، لما تزود 3 بلس 4 اي باور 7. ما انت لسه شايف اهو، الاي باور 7 بنيجاتيف اي والاي باور 3 بنيجاتيف اي. هي يا حبيبي اي باور 11 هي اي باور 15، وهكذا. انت من حقك تزود اربعات او تنقص اربعات. طيب محتاج انا ايه دلوقتي؟ محتاج انا برضه تبقى عارف المعلومه دي، اللي هي ان الاي باور اي حاجه تايمز 4 يعني ليها علاقه ب 4 ان 8 ان اي حاجه دي بواحد. هقول لك برضه كمان شويه ليه. نخش في اللي بعده. تعال نشوف بقى ايه امثله. يعني اي باور 5 عباره عن اي باور 4 تايمز اي، لسه حالين شبهها. طب مثلا نشوف اي باور 13، هقعد بقى اقسمهم، هقعد بقى فاصص. قال لك لا، قال لك هو الباور ممكن يبقى ايه؟ الباور ممكن يبقى بوزيتيف 0 نيجاتيف. اهو باور يعني رقم، صح؟ باور يعني رقم، يا اما بوزيتيف يا اما 0 يا اما نيجاتيف. تمام. قال لك لو 0، لو اي حاجه باور 0 بكام؟ قال لك ب 1. اي حاجه باور 0 قال لك ب 1. جميل. طب لو الباور بوزيتيف، طب لو الباور نيجاتيف؟ قال لك ماشي. بص، شيل لي الزيرو دي كده خلاص من حساباتك، وقسم لي بقى الاثنين دول، الباور لو بوزيتيف والباور اللي نيجاتيف. طب احفظ معايا الجمله دي. بص الحته دي في مليون واحد بيشرحها بكذا طريقه، عادي ليها كذا طريقه يحلوا لك صح. انا احب بطريقه معينه امشي بيها، عايز تمشي بطريقه ثانيه براحتك، المهم تحل لي الموضوع صح. طب انا بمشي بطريقه ايه؟ بوزيتيف انزل، نيجاتيف اطلع. عشان كده في البيزكس حتى قلت لك ايه اللي ديفيزبل، يعني الديفيزبل شرحت لك شويه الديفيزبل.
ايه انزل واطلع دي؟ يعني ايه؟ مش فاهم. يعني ايه انزل واطلع؟ مش فاهم. انزل لرقم divisible by 4. 4 اشمعنى 4؟ عشان اي اي باور 4 1 او ليها علاقه بالفورات، يعني 4 8 12 يعني الملتبلاي بتاع الفور او ماشي. طب اطلع لايه؟ هي بقى لرقم ماله divisible by ايه؟ by 4. لا مش فاهم. انا مش فاهم حاجه خالص. فهمني. بص يا حبيب قلبي هفهمك. حضرتك وسيادتك دلوقتي عندك مثلا اي باور 7 مثلا، وهنا اي باور 11، هنا اي باور 21، اي باور 23، اي باور 25. يلا يعني ده ايه؟ ده البوزيتيف باورات كلها بوزيتيف اهو. تيجي نشوف النيجاتيف بتاعها. تعال نشوف النيجاتيف بتاعها. اي باور نيجاتيف 7، اي باور نيجاتيف 11، نيجاتيف 21، نيجاتيف 23، نيجاتيف 25. قال لك ايه؟ قال لك بوزيتيف انزل، نيجاتيف اطلع لايه بقى وانزل ايه؟ بص يا باشا، هتطلع هتشوف انت مثلا عند ال6 انت عايز تطلع مثلا او هتنزل، هنشوف دلوقتي. قال لك انا عايز اطلع ال6، عايز اطلع لرقم ديفيزبل باي 4. هطلع قد ايه؟ هتجرب. ها 6 اهو طلع لل7، هل هي ديفيزبل ال7؟ لا مش ديفيزبل. طب هتطلع لل8، هل هي ديفيزبل؟ ديفيزبل. طلعت كام؟ 2، يبقى اي باور 2. اوه لا فهمني واحده ثانيه. مثلا اي باور مثلا 21 مثلا 21 بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ قال لك دي بوزيتيف انزل، هتنزل 21 هتنزل ل 20 بتنفع؟ تنفع. يبقى بس كده تعال نجرب حظنا هنا. طب بسم الله. اي باور 7 بوزيتيف. بص اسال نفسك هذا الاساس، بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف. يبقى هنزل هتنزل. هتشوف بقى ال7 دي. بص تعمل ايه؟ انا بعمل كالاتي. كفي البدايه عندك 7 هتنزل لل6. لو ال6 ديفيزبل باي 4 لا، لما تيجي تعملها ديفايدد مش هتمشي. طيب يبقى غلط. فهتنزل لل5. ال5 ديفيزبل؟ لا طبعا. تنزل لل4. ديفيزبل؟ ديفيزبل. نزلت كام سهم؟ كام ارو؟ كام سهم دول؟ 1 2 3. يبقى اي باور 3. يبقى ده اي باور 3. يبقى ده بايه؟ بنيجاتيف اي. نيجاتيف اي يا حبيبي. ما انت بص اي باور 7 نيجاتيف اي اهو. شفت بطريقتي هي. طيب اي باور 11 مستر انت خلي بالك دي بلس دي 4، يعني زودت من 7 لل 11 4. لا ما تشغلنيش، حلها طبيعي. هات ال 11 على جنب. ادي ال 11 اهو. رحت للايه؟ لل 10 عشان ده بوزيتيف فنزلت ما نفعش. رحت لل 9 ما نفعش. رحت لل 8. كام ارو؟ 3. يبقى اي باور 3 اللي هي نيجاتيف اي. عارف انا بحلها ليه بالحته دي؟ عارف ليه؟ علشان لو عملت الطريقه الثانيه بتاعت الناس الثانيه هي بتبقى بتجيب لك الناتج ده على طول ساعات. طب افرض في التشوز قال لك هي دي اي باور 3 ولا اي باور 2 ولا اي باور 1 ولا اي باور 4. افرض فتحلها بالموضوع ده. طيب ماشي تعالى. اي باور 21 دي هنزل ل 20. نزلت كام ارو؟ او مش نزلت كام ارو؟ 20 ديفايدد 4 ب 5. تمام يبقى ديفيزبل. كام ارو 1. يبقى اي باور 1 اللي هي ايه؟ اللي هي اي. طيب اي باور 23 هنزل ل 22 ما نفعتش. هنزل ل 21 ما نفعتش. هنزل ل 20. كام سهم؟ 3. يبقى اي باور 3 اللي هي النيجاتيف اي باور 25 هنزل. خليها مثلا 26. خليها 26 معلش. يلا اي باور 26 هعمل ايه؟ هنزل ل 25 ما نفعتش. هنزل ل 24 نفعت. كام ارو؟ 2. يبقى اي باور كام؟ اي باور 2 اللي هي النيجاتيف 1. طب مستر الطريقه دي ولا الطريقه اللي بيدوها لي في المدرسه؟ اللي بيدوها لك في المدرسه ممكن تجيب لك الناتج النهائي على طول، ما تجيبلكش اللي قبلها. او هتعمل ايه؟ هتروح تشوف النيجاتيف اي اللي هي بايه؟ اللي هي باي باور 3. هي براحتك. طب نشوف النيجاتيف دي ما هي الا اشاره بتقول لك حاجه حلوه قوي، ان انا طالع. ان انا النيجاتيف دي طالع. يعني النيجاتيف 7 هطلع دلوقتي لل8. للنيجاتيف 8 ولا لل8؟ النيجاتيف دي طالع بس. طالع وامسح النيجاتيف. اعملها زي ما انا عملت كده. امسحها. طلعت كام ارو؟ ارو واحد يبقى اي. طب النيجاتيف 11 هي يا باشا هتطلع لل12 يبقى اي برضو. طب النيجاتيف 21 هطلع للكام؟ 21 هطلع ل22 ما نفعتش. 23 ما نفعتش. 24 نفعت. كام ارو؟ 3 اروهات. يبقى اي باور 3 اللي هي
نيجاتيف اي. بص الفرق، بص الفرق، بص الفرق. هنا 21 كانت باي، وهنا كانت بنيجاتيف ايه؟ بنيجاتيف اي، لما كانت هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. اللي بعده نيجاتيف 23، هعمل ايه؟ هطلع ل 24 ار واحد يبقى اي. هنا كانت اي باور 3، هنا اي. طيب خلينا دي 26 اهي عشان تبقى شبه دي. يلا عملت ايه؟ هطلع كام؟ هطلع ل 27 ما نفعتش، 28 نفعت، يبقى طلعت 2، يبقى اي باور كام؟ اي باور 2 اللي هي نيجاتيف 1. واحفظ دي ضروريه جدا. يبقى انت كده طلعت ونزلت، وانت في البيت بتتمرن، ما تقلقش يعني، اطلع شويه وانزل شويه وشوف هتعملها ازاي. يبقى البوزيتيف بنزل، النيجاتيف بطلع. ماشي ديفيزبل باي 4. طيب مستر هو انا اخري يعني ممكن انزل عن كام؟ اخري انزل عن كام؟ ده سؤال برضه ليك. طيب ازاي؟ تعالى كده، تعالى مثلا نشوف دي. قال لك ايه؟ قال لك هنا مثلا رقم بيتقسم على 4 اللي هو يعني ديفيزبل. طبعا المذكره عندك في حاجات بالعربي زي ما شرحت لك وحاجات حلوه جميله. بيتقسم برضو على 4. هنا بتقلل، قلل دي اللي هو انزل يعني. شوف نزلت كام، اطلع لو الرقم ايه؟ نيجاتيف. لو النيجاتيف لو الباور هنا بوزيتيف والباور هنا ايه؟ نيجاتيف. هنا مثلا قال لك 17 ماله؟ قال لك هتنزل هتلاقي نفسك نزلت واحده اللي هو اي باور 2. طب نيجاتيف 16 هتطلع للكام؟ هطلع لل 20. طلعت كام؟ طلعت بص كام؟ هنا ما نفعتش نفعت، يبقى طلعت كام؟ 3، يبقى اي باور 3. بص هتطلع لل 20 اهو، بص تطلع لل 20 وهكذا. طيب تعالى كده نشوف دي قبل ما اشوف لك النوت اللي هناك. اي باور 20 بكام؟ اي باور 20 يا مستر ما تضحكش عليا، انا عارف ان انت تضحك عليا. ازاي يا حبيبي؟ كالاتي، ان 20 دي بوزيتيف فهنزل ل 20. تمام صح، هجيبها كده في دايره تري شجره. هنزل لل 19 ما نفعتش، هنزل لل 18 ما نفعتش، هنزل لل 17 ما نفعتش، هنزل لل 16 نفعت. ايه ده؟ ازاي يا مستر عديت؟ انا ما اعرفش ان انا بعدي اكتر من ده يعني، ما اعرفش ان انا بعدي عن اي اخري 3 ارو. ازاي الرابع ده جه؟ حبيبي واحده واحده. هو لو 4 ارو يعني هتعمل ايه؟ هعمل اي باور 4. طب اي باور 4 بكام؟ ب 1. صح. طب ما ال 20 دي اصلا ديفيزابل يا حبيب اخوك. ال 20 ديفايدد 4 ب 5 ديفيزابل، فاي حاجه ديفيزابل باي 4 ب 1. عشان كده بيقول لك ايه؟ لو اي حاجه اي باور مثلا 8 ان، حط الان بصفر واشتغل. بمعنى حط الان بصفر، 8 تايمز 0 0، يبقى اي باور 0 ايكوال 1. واي حاجه ديفيزبل باي 4 ايكوال 1. لا تعالى لي بقى ايه؟ نشوف مثال مثلا تاني كده. احنا لسه بنحل اكزامبلز ثم بروبلمز. بص هزهقك معايا. اكزامبل تاني مثلا، تعالى نحل ده وبعد كده اشوف لك واحد تاني. تعالى نحل ده بسرعه. لو قلت لك كالاتي 1 اوفر اي باور نيجاتيف 22، هحلها ازاي دي؟ خدناها برضو في البيزكس. حبيبي طلع لي دي فوق، ولما تطلع ايه اللي بيتعكس او ايه اللي بيتغير او ايه اللي اشارته بتتقلب؟ النيجاتيف تطلع فوق ببوزيتيف. يعني الاجابه بقى حل لي دي. 22 نازل ولا طالع؟ بقت بوزيتيف نازل يبقى 22 نزلت ل 21 ما نفعتش، نزلت ل 20 نفعت، يبقى اي باور 2 اللي هي نيجاتيف ايه؟ نيجاتيف 1. طب واحده ثانيه كده سريعه. اي باور 7 ان بلس 2. يلا 7 ان قال لك شيل الان حط صفر، يبقى اي حاجه باور 0 ب 1 او اي حاجه تايمز 0 ب 0، يبقى اي حاجه هنا 0 يبقى هنا في 0، يبقى الاي باور 0 بلس 2 يبقى اي باور 2. اي باور 2 بكام؟ قال لك نيجاتيف 1. كده هنحل عليها. لسه الحصه حصه دسمه، خلي بالك احنا بدانا بالكومبلكس واحده ما تقلقش. طيب بدانا بالكومبلكس. ايه بقى الكومبلكس ده؟ قلت لك عليه في الاول. كومبلكس نمبر عباره عن حاجه ريل، حاجه حقيقيه، وحاجه خياليه. ايه الخيالي ده؟ اللي هو اللي جنب الايه؟ اللي جنب الاي. طب تعال نشوف مثلا حاجه. قال لك مثلا 2 بلس 3 اي، ده يبقى ريل وده ايه؟ وده ايماجينري. طب قال لك ان 2 بلس 3 اي ايكوال اكس بلس واي اي. تعرف تقول لي الاكس بكام والواي بكام؟ الاكس ب 2 والواي ب 3. هل ب 3 اي؟ لا ب 3. مفيش حاجه اسمها 3 اي، اوعى بالله عليك تقول لي 3 اي. طب واحده ثانيه 2 ماينس 3 اي ايكوال واي بلس اكس اي. يلا الاكس بكام؟ الاكس دي اللي جنب الاي، يبقى هروح اجيب اللي جنب الاي ب 3 يا مستر. الاكس ب 3 يا مستر ما تضحكش عليا، والواي ب 2 ما تضحكش عليا. حبيبي انت اللي ضحكت على نفسك.
انت اللي ضحكت على نفسك والله. وبرده معلمه لك في حصه البيزكس، جنب الحاجه نيجاتيف تاخدها، يبقى هنا في نيجاتيف محترم، يبقى هنا في نيجاتيف محترم. تشوف واحده ثانيه سريعه، واحده ثانيه سريعه. 2 بلس 7i ايكوال اكس ماينس واي. يلا يلا حاجه كده حلوه كده من اللي هم ايه بيحبوا الحاجات دي في الامتحانات. قال لك الاكس ما جنبهاش يروح للي مش جنبه يبقى الاكس بنيجاتيف 2. مش تضحك عليا يا مستر. قال لك الواي جنب الاي يبقى الواي ايكوال 7. هاخد الواي يبقى ايكوال 7. حبيبي اتضحك عليك تاني ليه يا مستر؟ ضحكت عليا تاني ليه يا مستر؟ يا باشا ما هو جنب الواي نيجاتيف، يعني النيجاتيف واي ب 7 يبقى الواي بكام؟ بنيجاتيف 7. صح ولا مش صح؟ انا بمشي معاك ستيب باي ستيب، بعمل كده بص، ستيب باي ستيب باي ستيب باي ستيب لحد ما نوصل هنا ان شاء الله وتنط من فوق. ماشي معلش سوري على الافيه حبيبي. اللي بعده يبقى انت كده الحاجه اسمها الكومبلكس. ده الكومبلكس ده مش الايماجينري، الكومبلكس ده ميكس بين الاثنين ايماجينري وريل اهو. قال لك ايه؟ قال لك يا حبيبي ده الكومبلكس ده الكومبلكس. قال لك في حاجه مهمه عايزك تعرفها المره دي عشان هنكمل عليها المره الجايه، ودي حاجه اسمها كونجوجيت. دي المره الجايه هنكمل عليها، دي المره القادمه. المره دي مش هنخلص الايه، مش هنخلص الدرس. المره الجايه هنخلص الدرس. كومبلكس لسه في اوبريشن وتايمز كومبلكس تايمز كومبلكس وشغل. ايه الكونجوجيت ده سريعا؟ انا خدت مالتيبليكيتيف، خدت الاديتيف. ايه الاديتيف ده؟ الاكس تبقى نيجاتيف اكس، النيجاتيف 7 تبقى 7. طيب ايه بقى الكونجوجيت ده؟ قال لك بغير اشاره. طب ما زي الاديتيف الاي فقط. لا انا مش فاهم يعني ايه يا مستر. يعني مثلا الزد كانت اكس ماينس واي اي، عايز الكونجوجيت بتاعها، فلما رحت جبت الكونجوجيت بتاعها قال لك الاكس زي ما هو، قال لك بس النيجاتيف هتبقى بوزيتيف. طب ايه الفرق بين الاثنين كده سريعا؟ اديني مثال والمره الجايه تفكرني بيه. تعالى 2 بلس 3 اي، عايز من ده اديتيف وعايز من ده كونج. يلا اديتيف بغير الاشاره بتاعت كله، الكونج بتاع الاي فقط، بمعنى ان الاديتيف بتاع ده هيبقى نيجاتيف 2 ماينس 3 اي. طب الكونج بتاع ده 2 ماينس 3 اي. حبيبي ده سؤال في الامتحان هيجي لك، الامتحان بتاع الكويز سواء المره الجايه او اللي بعدها لما نخلص الكومبلكس. ايه الفرق بين الكونجوجيت والاديتيف؟ علشان لازم تقول لي بص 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 الفرق بين الاثنين. الاديتيف انفرس ده بغير اشاره كله عكس كله، انما الكونجوجيت مالتيبليكاتيف بشقلب، انما الكونجوجيت ماله بغير اشاره الاي او اللي جنب الاي بس ايه فقط. طبعا كل ده هتلاقيه في المذكره الصغننه، المذكره الكبيره ثم المذكره الاوسط ثم المذكره الصغننه بتاعت اللي قبل الامتحانات. لو عندك ده عايز تمالتيبليكاتيف انفرس بتشقلبه راسا على عقب كده اهو. وهنا نيجاتيف 7 بقت 7 عشان اديتيف، والبوزيتيف 2 اي بقى نيجاتيف 2 اي. ماذا بعد؟ تعال نحل بقى شويه على النوتس. قال لك ذا سيت اوف كومبلكس نمبر. عايز احل، هعمل ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هتعمل كالاتي، هتودي ال 18 دي هناك بالماينس، يبقى الاجابه هتبقى 2 اكس باور 2 نيجاتيف 18. تروح مودي 2 دي بعكس الايه؟ بعكس اللي معمول لها، فتروح بالديفايدد يبقى الاكس باور 2 ايكوال نيجاتيف 9. فتودي الباور 2 بعكس برضه اللي معمول لها، فتروح بالروت يبقى اكس ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف روت للنيجاتيف 9. انا بقى خلاص كبرت بقى. بص انا بعمل ايه؟ النوتس برجع افكرك بالاول اللي احنا خدناه في الاول، بقعد بص وراك لحد اما تبقى يعني كومبليتلي بيرفكت في الدرس. بوزيتيف ونيجاتيف روت نيجاتيف 9 يبقى اكس ايكوال بوزيتيف ونيجاتيف. تمام عارفين. هعمل ايه؟ قال لحضرتك عايز تفصصها، فصصها اهي، روت 9 وروت نيجاتيف 1، ده باي ده ب 3. سريعا ده يطلع بره بالاي، الروت 9 بكام؟ ب 3، يبقى الاكس ايكوال بوزيتيف اور نيجاتيف 3 اي. يبقى السوليوشن سيت عباره عن ايه؟ نيجاتيف 3 و3. شوف سؤال اصعب سيكه. ببص على ده كده مش عارف احله ازاي، بعمله على الكالكوليتر مود ايكويشن 3 بيطلع لي حاجه منظرها مريب مخيف، فيتعمل بالجنرال. ايوه افتكر بقى معايا، افتكر معايا زي ما فكرتك في البيزكس، فورمولا او ايكويشن، جنرال ايكويشن او فورمولا. ايه بقى الجنرال فورمولا دي؟ افتكر كده معايا واحده واحده. قال لك نيجاتيف بي بوزيتيف اور نيجاتيف روت بي باور 2 ماينس 4 اي سي اوفر 2 اي. يلا
قال لك الاي ده اللي جنب الاكس بارت والبي اللي جنب الاكس السي اللي لوحده، يبقى الاي ب 1 البي ب 1 السي ب 1. ماشي يلا نشيل ونشفت ونظبط. قال لك حلو قوي، نيجاتيف 1 بوزيتيف اور نيجاتيف الروت ال 1 باور 2 اللي هي ب 1 يعني ماينس ال 4 تايمز ال 1 تايمز يبقى 4 تايمز 1 تايمز 1 يعني 4 على ال 2 تايمز ال 1 يعني 2. طيب مستر سهله اهي، حلوه وجميله اهي. نيجاتيف 1 بوزيتيف اور نيجاتيف 4، لا مش نيجاتيف 4، 1 ماينس 4 نيجاتيف 3 على 2. خلاص خلصت. حل بقى، هات الروت. ايه ده ايه ده ايه ده؟ هات الروت نيجاتيف 3. مستر ما هي روت نيجاتيف 3 دي ما بتنفعش والله، دي ما بتنفعش. طب ما تيجي تحلها لي بره يا حبيبي. روت نيجاتيف 3 عباره عن روت 3 اي، بس كده بس كده والله. طب دي كانت بتطلع لك كام سوليوشن؟ سوليوشن بالبوزيتيف سوليوشن بالنيجاتيف، يعني نيجاتيف 1 بلس روت 3 اي اوفر 2 نيجاتيف 1 ماينس روت 3 اي اوفر 2. وادي السوليوشن ايه؟ الست الاولاني، وادي السوليوشن ست التاني. ماذا بعد؟ انا بص بحل لك اهو الايكواليتي بتاع الكومبلكس نمبر، والمره الجايه برضو ممكن نعيد الحته دي تاني. ايه هو زي ما قلت لك يعني اللي انا كنت شرحتها لك فوق. قال لك ايه؟ قال لك الريل هو الريل، الاي هو الاي، الاكس تبقى النيجاتيف والواي تبقى ده ركز. ازاي ركز؟ اعمل لي دي سمبليفاي الاول، ازاي؟ نازل دي زي ما هي لسه ايكوال روت نيجاتيف 4 بكام؟ روت نيجاتيف 4 مستر طلع لي النيجاتيف بره يبقى اي، والروت ال 4 ب 2 يبقى 2 اي بلس. طب مستر ده ايه ده؟ اي باور 22. ماشي تعالى على جنب. اي باور 22 ده بوزيتيف هنزل يبقى 21 ما نفعتش، 20 نفعت يبقى 1 2 يبقى اي باور 2 اللي هي بنيجاتيف 1 يعني بلس نيجاتيف 1. فهمتك يا مستر. يبقى الاكس بكام؟ بنيجاتيف 1 والواي بكام؟ ب 2. يا ولد فهمتك. طب مستر تعالى كده اديني واحده حلوه. تعالى حبيبي بص، اكس بلس واي اي ايكوال 3، اكس بلس واي اي ايكوال 2 اي، اكس بلس واي اي ايكوال نيجاتيف 2 اي. يلا هنا الاكس بكام؟ ب 3، يبقى هنا الاكس ب 3. هنا الواي بكام؟ هل في اي هنا؟ مفيش، عشان هي اتعملت تايمز 0. يعني هنا كان في مثلا بلس 0 تايمز اي، فيبقى الواي بكام؟ يبقى الواي ب 0. طب هنا تعالى طبق لي هنا، يلا اكس بكام؟ مفيش رقم حقيقي، مفيش رقم ريل، يبقى الاكس ب 0. طب الواي؟ قال لك الواي ب 2 عادي جدا. طب هنا قال لك مفيش برضه ريل، يبقى الاكس ب 0 والواي بكام؟ قال لك الواي بنيجاتيف 2. الواي اهو بنيجاتيف ايه؟ بنيجاتيف 2. تعالى نخش اللي بعده. قال لك تعالى حل دي بقى، سؤال صعب سيكا كده، نفكر لك برضه البيزكس اللي احنا كنا واخدينها. قال لك مستر حضرتك هعمل انا الاكس ده بلس ال 2 اكس ده يبقى 3 اكس، وهعمل النيجاتيف 3 اي بلس الواي يبقى نيجاتيف 2 واي ايكوال 6 بلس 5 اي، يبقى الاكس 3 اكس ايكوال 6، يبقى الاكس ب 2 هجمع هشوف دول وكام كده، ونيجاتيف 2 واي ايكوال 5. يبقى هعمل ايه؟ يعني بص تعالى كده، تعالى سيبك من دي حاجه ثانيه، تعالى نطلع فوق ثانيه. لو قلت لك 2 اكس بلس واي اي ايكوال 8 بلس 2 اي، يبقى الاكس بكام؟ الاكس بكام هنا؟ قال لك ال 2 اكس كله بال 8، يبقى ال 2 اكس ايكوال ال 8، يبقى الاكس ايكوال ال 4. طب الواي؟ قال لك الواي ايكوال ال 2 وشكرا. تمام. فانا عايز اعمل دي نفس المنظر. قال لك غلط تماما. ليه غلط تماما؟ بص اول ما اسرح بيك اعرف ان احنا رايحين في سكه غلط. ماشي. ليه غلط؟ امسح بقى كل ده كده العبط ده وركز معايا. قال لك ليه غلط؟ قال لحضرتك غلط علشان هو قال لك ايه؟ قال لك ان ده ترم لوحده كده مع بعض، وقال لك ان ده ترم معمول تايمز الاي. فهمتك يا حبيبي. يعني تقصد ان ده ترم ريل ما فيهوش جنبه اي، عمل له كده براكت، وده ترم ايماجينري جنبه الاي اهو، يبقى معناها ان الاكس ماينس ال 3 واي ايكوال 6 اللي هي دي، ومعناها ان ال 2 اكس بلس الواي ايكوال الايه؟
ايكوال ال 5 دي. فهمت يا حبيبي يا مستر. يعني لو عملت لي كده بص اكس بلس واي بلس اكس بلس واي اي ايكوال مثلا 3 بلس 2 اي، معناها ايه بقى دي؟ معناها ان ده ترم لوحده وده ترم لوحده، ده جنبه اي وده ما جنبوش اي، يبقى ده ريل زي الريل ده زي ال 3، يبقى ده ايكوال 3. طب وده ايكوال كام؟ ايكوال 2. ده الايماجينري اللي جنبه الاي. فهمت الحته دي عشان مهمه عشان دي في الاي ستار او بلس وستار. يلا هكمل. هعمل ايه؟ عندك حل من حلين، يا اما مود زي ما قلت لك بقى في الايه في البيزكس ايكويشن 1، يا اما مانوال. تعال نحلها مانوال. انا عايز اطير حاجه، تعال نعمل تايمز 2 هنا عشان تبقى هنا 2x ماينس 6y ايكوال 12. هنا مش زي بعض. طب ما تخليها نيجاتيف 2، يبقى هنا نيجاتيف 2 بلس 6 نيجاتيف 12. اجمع ده طار 6y بلس 7 يبقى 7y، نيجاتيف 12 بلس 5 يبقى نيجاتيف 7، يبقى الواي بالنيجاتيف 1 تطلع فوق هنا مثلا نيجاتيف 1، يبقى اكس ماينس 3 تايمز نيجاتيف 1 يبقى بلس 3 ايكوال 6. يبقى الاكس بكام؟ ب 3. وحلها برضو انت وتاكد. ماشي يا معلمين؟ ماشي. ماذا بعد؟ هناخد حاجه اسمها السمري. السمري اللي هو بقى ايه؟ او بعد البروبلمز بناخد سمري. ماشي، بعد البروبلمز خلينا ناخد سمري عشان لو في نوتس تاني. دلوقتي حضرتك هتروح لي في البروبلمز هعمل ايه؟ هتاخد بريك 10 دقايق انت تسترجع اللي فات، تعمل دماغك كده اهو وترجع لي على البروبلمز. هقطع لك حته دلوقتي وارجع لي بقى على البروبلمز. يلا بينا على جزء البروبلمز بتاعك. ده بقى اللي هنجمع فيه كل النوتس اللي فاتت في شكل بقى بروبلمز بتيجي بقى في الامتحانات زي ما هي باذن الله. اولا كده هو ما كانش جايب لك دي، سيب دي دلوقتي. قال لك 1 اوفر اي باور 199. انا مش هشتغل وهي كده، لازم اطلع دي فوق، ولما تطلع غير الساين، غير اشاره الباور، يبقى اي باور نيجاتيف 199. الباور بنيجاتيف، هل هلاقي اي مشكله معايا؟ هل هعمل ديفايد نيجاتيف؟ هل هعمل حاجه؟ لا، انت هنا نيجاتيف يبقى انا هعمل حاجه اسمها اطلع. فلما هطلع يعني هعمل ايه؟ هتجيب لي دي على جنب كده 199. هطلع يبقى 200، هعمل على الكالكوليتر 200 ديفايدد 4 هتطلع لك ب 50، يبقى ديفيزبل. يبقى كام ارو؟ واحد، ارو واحد بس، يبقى كل ده كده ايكوال اي باور 1 اللي هي اي. شكرا. اللي بعده قال لك حل لي المنظر ده. هعمل ايه؟ هعمل الحاجتين مع بعض. ازاي؟ طلع دي فوق، يبقى اي باور نيجاتيف 15 بلس اي باور 21. حل دي لوحدها وحل دي لوحدها. ازاي؟ تعالى كده نيجاتيف 15، انا هاخد ال 15، انا نيجاتيف يبقى انا هتطلع لل 16. نفعت يبقى اي. طب عندك ال 21 بوزيتيف يبقى هنزل لكام؟ لل 20. 21 لل 20. نفعت يبقى اي بلس اي بلس اي تو اي بلس اي تو اي، اكس بلس اكس تو اكس، وهكذا. اي تايمز اي باور 2. المره الجايه هقولها لك. يبقى اي بلس اي تو اي عادي جدا، يعني كل ده تو اي. شكرا. اي باور نيجاتيف 8 ان، قلت لك نوت، قلت لك عليها اي ان ماله حط مكانها صفر او زيرو. يلا، يبقى اي باور نيجاتيف 8 تايمز 0 يبقى اي باور 0 اللي هي 1. جميله وحلوه. ماذا بعد؟ السمر يا معلم. احنا كده خلصنا البروبلمز، بس خلاص خلصنا البروبلمز. هيفضل لك حاجه اسمها فيديو الواجب. ايه فيديو الواجب ده؟ ده اللي حضرتك تحله، بعد كده ترجع بقى تشوف انا بعمل ايه في الواجب. السمري، اول حاجه خدنا الاي دي اللي هي روت نيجاتيف 1، واخدنا كالاتي ان روت نيجاتيف 9 طلع النيجاتيف بره يبقى اي روت 9 ب 3. شكرا. طيب الاي ايكوال روت نيجاتيف اي. طب الاي باور 2 ايكوال نيجاتيف 1. الاي باور 3 قلت لك ان هي نيجاتيف اي باور 4 قلت لك ان دي مهمه قوي 1. وقلت لك حاجه حلوه جميله ان الباور عباره عن 3 اصناف. ايه الثلاث اصناف؟ الارقام عباره عن ايه؟ الارقام عباره عن بوزيتيف، زيرو، نيجاتيف. الزيرو ده بيطلع لي على طول اي حاجه باور 0 ب1، وده انا بحطه لو لقيت ان بحط زيرو.
البوزيتيف ده بيقول لك انزل لايه؟ لديفيزابل باي 4، وعلمتك ازاي تعملها. طيب هتبقى من الاخضر. النيجاتيف قال لك اطلع، قال لك ماليش علاقه بالنيجاتيف، انت ما بتشوفش ما بتعتمدش غير ان انت بتطلع. ايه تاني يا ريس؟ ايه تاني؟ ان انت لو في حاجه تحت يعني 1 اوفر اي باور 7 مثلا، بتطلع فوق بالاي باور نيجاتيف 7 وبتشتغل. اخدنا حاجه جميله جميله جميله، وهي ان لو عندك 2 بلس 3 اي ايكوال اكس بلس واي اي، ده معناه حاجه حلوه قوي، ان الريل هو الريل والايه، يعني الاكس ب 2 والاي هو الاي اللي جنب الاي هو اللي جنب الاي. طب واحده ثانيه، قلت لك لو عندك مثلا 2x بلس 3y اي ايكوال 4 ماينس 6 اي، يلا عايز الواي وعايز الاكس. قال لك حلو قوي، الريل زي الريل يبقى دي زي دي، يبقى 2x ايكوال 4، صح ولا لا؟ 2x ايكوال 4. طب الاي بقى اللي جنب الاي اللي هو 3y ايكوال، ما تقوليش بقى اي، ما تقوليش بقى 3y، ما تقوليش بقى ايكوال نيجاتيف 6i، لا هو ايكوال نيجاتيف 6 بس. هتعمل ديفايدد، ديفايدد 3 هنا هتعمل ديفايدد ايه 2، يبقى 2x ايكوال 4، يبقى الاكس ايكوال 2، وهنا ال 3y ايكوال نيجاتيف 6، يبقى الواي ايكوال نيجاتيف 2 برضه. سهله سهله وجميله. ده يا مستر يا حبيبي يا عزيزي يا جميل انت يا صغنن، ده السمري بتاعنا، ده الملخص بتاع الحصه. انت لو عارف دول شكرا. وخدنا حاجه اسمها كونجوجيت هفكرك بيها المره الجايه، اكتب لك هنا اهي كونجوجيت. الكونجوجيت دي بغير اللي جنب الاي فقط، مهمه. وبكده نبقى خلصنا سيشن 1 او نص ليسون 1 في سينيور 1. ليسون 1 في سينيور 1، الليسون كله لسه ما خلصش علشان انت لسه في البدايه، لسه دماغك بتزق زقه، عشان الراجل ما يبقاش كبير عليك، وعشان لسه دماغك انت بتزيت شويه بلغه المهندسين. انت نص ليسون، بعد كده احنا ليسون على طول، ليسون انت لسه في الاول، فعشان كده نص ليسون. كده احنا الحمد لله خلصنا اول حصه عندنا في سينيور 1. المره الجايه باذن الله هتمتحن عليها، ارجع اتفرج على فيديو البيزكس شويه كده عشان دماغك تبدا تشتغل، وحل الواجب ابعته لنا، ابعته على المنصه، والبي دي اف بتاع الكلام ده كله على المنصه موجود. واشوفكم دايما على خير، مبسوط ان انا كنت معاكم بقى في بدايه السنه الجميله اللذيذه دي. يلا، السلام عليكم.